شو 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 بدك؟ بديش وقف تصوير، بديش وقف تصوير. صوري من جوا. نحن بمركز أنصار الانتخابي صار اعتداء علينا وهجوم من حزب الله، في اعتداء على صحافي وعلى المندوبين اللي عندنا. طبعولن اياه عم نشلشع. بين اللي اشتغل من النواب ولا واللي ما اشتغل. نحن اخذين كل الاجراءات والقوى الامنية على جهوزيه كاملة، وطمني ما حيصير اشكال.